السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ولقيكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. متديوش عليا، ديما كندير لكم فيديوهات كنكون عيانه مساليه. اليوم ان شاء الله، المهم كنت اليوم النهار كله في الزنقه، يلاه جيت 4. ايوا المهم هما يقولوا لي الجيران راه حنا مجموعين ضروري تجي. ايوا قلت لهم انا ما موجده والو، ما دايرة معاهم ساكن لا غدا لا حتى شي حاجه. قال لك لا والو غير اجي. المهم حنايا عندنا هاد الجيران كلشي على غفلة، كنخرجوا على غفلة ونتجمعوا على غفلة، المهم كلشي ما كنسقوش داكشي زعما من قبل. ايوا قال لك غير اجي حنا راه موجدين الغدا وداكشي. ايوا صافي قلت لهم واخا، الله يعطيكم الخير ويجيكم الخير. المهم الصراحة حتى انا فاش كنقول لهم اجي مثلا نشربوا اتاي ولا نتجمعوا كيجيو مساكين، زعما ما كيقولوش راه هادي قالتها لنا حتى الاخير لحظة وهادي وهادي. المهم زعما اللي عنده وقيت هكا ولا شي حاجة راه كيجي، ماشي زعما كيقول لك لا اللي ما عرضتناش زعما من قبل وهادي صافي من زعما ما نمشيو ما حتى شي حاجة. زعما عندهم مساكين عادي. وحتى انا المهم الواحد راه كيعرف الناس، كيعرف فاش كيعرضوه راه كيعرف واش غير مدوزين عليه الهضرة، راه كيبان مدوزين عليه الهضرة ولا غير كيقولوا مهم عرضنا خصنا نردوا له عرضتو يجي نقولوا له اجي باش يجي مع شي ناس، زعما صافي عرض شي ناس غير زعما يدوز عليه الهضرة باش حتى هو يجي. المهم كيكونوا بزاف ديال الحالات. المهم انت كتقيمي الحالة ديالك والحالة ديال الناس اللي كتعرفي، هي هادشي اللي كاين. المهم هادي مسكينه الله يعمرها سلعه، سيده ظريفة وداكشي. ايوا بصراحة حتى كنت ما غنمشيش لانني فعلا عييت، وكما قلت لكم الواحد كيكون خارج وكيكون عنده بزاف ديال الحوايج وش كيجي مهدود مهلوك خصو غير ياكل وينعس. ولكن كما كنقولوا في كلشي يهون في الاحباب، والواحد كيكبر بيك وكيضرب لك التليفون ويعاود يضرب لك. مساكين كلهم من احسن زيد كلهم مساكين قالوا لك والو، ضربوا لي التليفون قال لك والو طلعي خلاص هي فوق، هي فوق فوق جارتي الاخرى. قال لك والو طلعي معنا وخلاص، جايين وحدين اخرين من العمارات الاخرين. هي كتصوني نقطع معكم الفيديو نجاوبها تعطلت عليها مسكينه. المهم نكمل لكم الفيديو. المهم العراضه كتكون يعني على حسب الاشخاص، راه بعض المرات كيكون داكشي فجائي وداكشي وكيبغي يكبر بيك ويعرض عليك، وما يبغيش يعذبك مثلا دير شي حاجة. مساكين دابا هما دايرين الغدا وما قالوها لياش، لا انا لا جارتي لا، المهم شي 4 بيهم، 3 هما اللي دايرين الغدا ولكن ما قالوها لناش. بغاو مساكن بلا ما يعذبونا بلا حتى شي حاجة، عارفين خارجين وداكشي. ف هنا زعما كنقول لكم شوف سبحان الله نحسنوا الظن بالناس وبالناس اللي يعيطوا لنا. مثلا هادو كان شي واحد يقول لك لا حتى الاخر لحظة وهادي وهادي، ولكني انا عارفاهم يعني طيبات، وعارفاهم بانهم معيطين لي بحسن نيه وبزاف ديال الحوايج، والغرض هو اننا نتجمعوا ومهم تلمو ندوزو واحد الوقيته زوينة وصافي. يعني هذا هو الغرض، يعني ماشي الماكلة ولا شي حاجة اخرى. وفي الصراحة كلهم كيبغيو يتجمعوا، كلهم انا عاد تعرفت عليهم، هما في الصراحة جداد هنايا في البلدانات اللي هنا. ولكن المهم راه عمرها سلعه، ناس ظريفين. هادشي اللي بغيت نقول لكم، المعرفة راها زوينة، يعني الواحد ما يقدرش يعيش في هاد البلاد بوحدو نهائيا. المهم كيتفشل شي علاقة ولا ما كتبقاش ولا، المهم كاين موجود الخير موجود. مهم كي الواحد يبدل الجو، يغير الروتين، يحيد داك القنطه وداك الشيء اللي فيه يحيدها. واخا هكا انا كنقول ما كرهتش هاد الصيف شي عرس فين نلقى العرس هنايا؟ ما كاينش والله الا حاجة زوينة الواحد زعما يتجمع ويدير. واخا بصراحة ماشي مغاربة، المهم عرب ومسلمين، وكنتبادلوا هذا الثقافات ديالنا والتقاليد ديالنا، وكنحترموا بعضياتنا، وكل واحد تيحترم. الثقافة وكيحترم اللهجة وكنحترموا كل شيء ديالهم، واخا انا كنهضر بلهجتهم لانهم ما كيفهموني والو. حضرتك شو قلتي؟ شو شرحي لنا هادي. ولكن المهم كيدوز داكشي زوين وكنفوجو زعما على بعضياتنا، واخا كلشي خدام كلشي قاري وهادي. المهم كنخرجوا واحد الساعة كنفاجئو فيها على راسنا، وهذا الشيء اللي كاين. المهم ما تردوش انكم ديروا صحابات، ديروا معارف، تعرفوا. مهم ما تيأسوش، ما تخليوش راسكم. يعني كنتلاقى شي مساكين، شي ناس وداكشي مساكين مقهورين محقورين، كيقولك لا صافي انا فشلت في واحد العلاقة وطرالي صافي ما نعاودش، صافي انا نعيش بوحدي وهادي، واخا راني قنطت واخا وحله لي هنا وما مولفاش بوحدي وما مولفاش وهادي، وراه وليت حتى معصبة مع ولادي. ما واش داك اختي؟ لا لا، العلاقات عمرك ما تخلي يعني داكشي اللي كتبغيه انت، مثلا اللمات والاجتماعات وهادي وهادي وتضحكي مع الناس وهادي، خلاص في الاحترام وهادي، وواحد الساعة دوزيها زوينة مع الاخوات. ماشي كلشي بحال بحال، ماشي كلشي بحال بحال. ما تفاهمتيش مع هادي ولا انت وياها ما كتفاهموش، ولا كل وحده والافكار ديالها، ولا كل وحده ونيتها، ولا كل وحده كتقرا ما وراء السطور، كتقرا ما وراء المخ والمخيخ وداكشي. صافي يعني صافي انت كاينين الناس اللي كيفهموا، كيلتمسوا لك مليون والف عذر، وكاين بزاف ديال الحوايج. ما هادشي اللي بغيت نقول لكم. نخليكم دابا، راه صونات وهضرت معاها كتكتب ليا مسكينه. الشعب المصري الله يعمرها سلعه، وكاع الشعوب مشيو تلاقاو الصحابات الاخرين يقول لك كلشي الله يعمرها سلعه، ولا يجمعنا في الخير، ولا يجعلها لهم في ميزان الحسنات ان شاء الله. يلا نخليكم مع الفيديو ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة. زحاوي، هذه سلطة زحاوي يمنية. أيوه. فيها الفلفل والطماطم وقزبرة وكمون، شو تاني يا خالة؟ بقدونس ملح. وملح. أيوه. خلاص اللي يكون عايز توم يسوي توم. ايوه. ضروري من كبزره خضراء. خضراء، okay. بس انا مش خضراء فانا وبنطحن كل شيء، بنطحن. اوه yummy، دي بتاع المصريين باينة ان شاء الله. عايزين طبعا عايزين جلسة عربية، هنجلس في الأرض، غادي نجلسوا في الأرض. جلسة عربية، حتى واحد ما بغى يجلس هكا فوق الطبالي. ايوا قلنا شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، هذا الزربيان، ده الزربيان ما اقدر افتحه، محشي مشكل. الله، دي اكله طبعا يمنيه، ريحتها الله، ريحتها ما شاء الله. انت سويتيها خالة نجاة؟ ما شاء الله طباخة خالة نجاة. والرز كمان الله، تسلم ما شاء الله ما شاء الله، سويتي كتير ما شاء الله يا خالة. عشان اخلي لهم دول لبكرة. ايوه. لا يا خال، خلانا نحن الساعة كم تكونوا تتحركوا بكره؟ هنسافر، يمكن هنخرج الساعة 5 أو الساعة 6. بتتغدوا من امس كترت عشان لكم غدوا. 5 الصبح؟ لا العشاء. العشاء. مش العشاء. بعد العصر. Okay، توصلوا بالسلامة ان شاء الله. بس يمكن عندنا. ما شاء الله عليكي والله. السلام هيونا. كيفي؟ الحمد لله، كيف حالك؟ طيبة؟ الحمد لله. مريم. والله جلسة ما شاء الله، تسلموا. تبارك الله. ايوه بنشيل ده، يا بنحطه كده صح؟ صح يا مريم؟ حط كده. الذبيح. والطبيخ ده خد ده بقى. تاكل معاهم يا احمد ولا تيجي كده؟ ولا ناكلها كده؟ اوكي وخلاص وناكل صح؟ دغمة كده. نعم. يا.